أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله القائل: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بعث الله نبينا عليه الصلاة والسلام معلما ومزكيا، وهذه من وظائف التربية، فقد نقل النبي صلى الله عليه وسلم العرب نقلة نوعية في واقعهم مع الله جل وعلا ومع الناس، وربهم أحسن تربية لمن أسلم منهم من أصحابه. يجسد ذلك جعفر بن أبي طالب عندما قال للنجاشي: أيها الملك، كنا قوما في الجاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميتة ونسيء الجوار ونقطع الأرحام ويأكل القوي منا الضعيف، فبينا نحن على ذلك إذ بعث الله فينا رسولا من أنفسنا نعرف صدقه ونسبه وأمانته وعفافه، فأمرنا بتوحيد الله جل وعلا وأن نخلع ما كنا نحن نعبد وآباؤنا من عبادة الحجارة والأوثان، وأمرنا بصدق الحديث وأداء الأمانة، ونهانا عن الفواحش وعن الدماء، ونهانا عن الزنا وعن أكل مال اليتيم وعن قذف المحصنات. ومن تأمل واقع الصحابة وجد عظيم أثر تربية النبي صلى الله عليه وسلم لهم، وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص أن تكون تربيته للصحابة تربية متكاملة، ولذا قال لعبد الله بن عمرو بن العاص: ألم أخبر أنك تقوم الليل وتصوم النهار؟ قال: نعم. قال: لا تفعل، صم وأفطر وقم ونم، فإن لعينك عليك حقا ولأهلك عليك حقا ولنفسك عليك حقا. أراد النبي صلى الله عليه وسلم من أصحابه أن لا يقصروا في حق الله ولا يقصروا في حقوق أنفسهم ولا يقصروا في حقوق الناس ومنهم أهليهم. ومن أعظم ما اعتنى به النبي صلى الله عليه وسلم التربية الإيمانية، فقد اعتنى بتربية صحابته تربية إيمانية. يقول جندب بن عبد الله: كنا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم حزاور فتيان، فتعلمنا الإيمان قبل أن نتعلم القرآن، ثم تعلمنا القرآن فازددنا به إيمانا، بل إنه رباهم كيف يتذوقوا حلاوة الإيمان، وهذه مرحلة عالية. يقول: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. وكان من تربيته الإيمانية أن عرفهم على الله وعلى أسمائه وعلى صفاته وعلى أفعاله، فعظم قدر الله جل وعلا في قلوبهم، وحدثهم عن الآخرة وعن الجنة والنار والبعث والحساب والميزان والصراط إلى غير ذلك، وأخبرهم بقصص السالفين ومن الأخبار الماضين. وكذلك كان يقول لهم: أكثروا من ذكر هادم اللذات، لأنه زهدوا في الدنيا ورغبوا في الآخرة، وقال: كنت قد نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها فإنها تذكر بالآخرة. بل كان يأمرهم بالعبادة. تقول عائشة: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل فإذا أوتر أيقظني وقال: أوتري يا عائشة. وكان يدخل على علي وفاطمة إذا أراد النوم ويقول: ألا تصليان؟ فهذا كله كان من تربيته الإيمانية عليه الصلاة والسلام. وكان ينوع في الأساليب، كان تارة يستعمل أسلوب الوعظ وتارة يستعمل أسلوب القصة، كما أخبرهم قصة جريج العابد من بني إسرائيل، وقصة الأقرع والأبرص والأعمى أيضا من قصة بني إسرائيل. وكان كذلك يستعمل أسلوب الحوار والإقناع، كالرجل الذي قال له: يا رسول الله ذلي في الزنا، قال: ترضاه لأمك ترضاه لأختك، فخرج الرجل وهو مبغض للزنا. هذا كان من أساليب التربية كذلك، أسلوب الحوار والإقناع. وكان عليه الصلاة والسلام يتدرج في دعوته وفي تربيته. تقول عائشة: أول ما نزل من القرآن الجنة والنار، ثم إذا ثاب الناس إلى الإسلام نزل الحلال والحرام، ولو نزل لا تشربوا الخمر لقالوا لا ندع الخمر أبدا. وكان عليه الصلاة والسلام واقعيا في تربيته، كان ينهى الصحابة عن أن يقعوا في الإثم، ولكنه علم أنه لا بد أن يقعوا في شيء من ذلك، فكان واقعيا. لذلك حثهم على التوبة وعلى الاستغفار وعلى الإنابة. وكذلك كان يراعي ما اصطلح عليه في زماننا بالفروقات الفردية، فكان يقول لبعض أصحابه: أيكم يبايعني على أن لا يسأل الناس شيئا؟ وهذه مرحلة عالية جدا من الإيمان. وفي الطرف الآخر يأتي إنسان ويقول: يا رسول الله ما الإسلام؟ يقول: الصلوات الخمس، الزكاة، الصيام. قال: هل علي غيرهن؟ قال: لا، إلا أن تطوع. فلم يطالبه بالمراحل العالية من الإيمان. وكان عليه الصلاة والسلام صبورا في تربيته، وكان طويل النفس 23 سنة من الدعوة والتربية والمعاناة. لذلك من أراد أن يربي تربية النبوية فليتأمل في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. الأب في تربية أولاده، المعلم في تربية تلاميذه، عليه كذلك أن يتأمل في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام وأن يخرج منها بخير منهج تربوي على نبينا أفضل الصلاة والتسليم. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي
ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب